زول فلاون مرحبا يسون. السلام غاتسيليم اكن تبغان. السكاد نغلط نهضر في النوفال اونترينور. وي النوفال اونترينور تربعت الله جياسكا عمر سوايع كي كومام ان اونترينور كو وشوي تيسنين بيرسون ناتوندي ليكيب لا جياسكا داوي لونترينور كيني خاطر خلاق يسموني كوزلن لان كرا لي سيبورتيري كدا تراجونا كرون اونترينور لان كرا يخدم لا مانيبيولاسيون بلا ديال 5 كرون اونترينور et finalement تكفوت سان اونترينور كي نا با travaillé depuis 2 ans وتكفوت سان اونترينور كي a 64 ans et quand même il y a beaucoup de questions إقلاق imposées وساكينين سياد نغال في غرسنت دي لا فيديو كي دونك تسوثرت لايك ما تابوني مع لاشين الحاجه تام زوارو كان على الدنيا سي كاع اون مانيبيولاسيون ومازالت لي لا مانيبيولاسيون صغور لي ميديا صغور لي باج يقلان قارنت تانونسي تد ان اونترينور دو نيفو انا كداوينا ان اونترينور يجهدنا انا كداوينا ان اونترينور اكسبيريمونتين انا كداوينا ان اونترينور يكسعن اسم معايا هضرنا في الاونترينور من الطراز العالي et après ولا بلي لا ماجوريتي يدي انونسينا ان اونترينور من الطراز العالي كيني سوبريميناك سوا لي ستاتونسن سوا فوالا لي كومونت سوبريميناك ولا شغل كيني ابري وغالي نتكريتيكين لونترينور كيني الحاجه تمزور الثاني دنيني في لونترينور كي 64 سي ان اونترينور يخدم من خير كي اونتريني بوكو دو كلوب سورتو دي لي بيي الغولف et de Tunis, il entraîné même la 3e division et Tunis, il entraîné 2e division et Tunis. L'un des clubs, les plus grands clubs, il entraîné de Taraji, il entraîné pendant un an que de شهرنا, voilà, c'est pas un contrat de longue période, de عامين 3 سنين. C'est le seul club اللي يسعى يجهد مليح مليح يونطريني ضد التراجي ليسبيرونس دونك وزميراد اللي يسعى ليكسبيريونس خاطر مال نولي كرا لي بالماريس نكرا لي زونطرينور نهضر في لي بالماريس نكرا لي زونطرينور سميت بوين فيلود نسرس ديال البالماريس نين فيلود تو الموند كريتيكي فيلود راه غاشوك تكريتيكي تقارنك ماشي ضد لونطرينور الوغ كو يسعى البالماريس يسعى السم يسعى كلش فيلود يزميراد يقيمو شوماج فيلود يزميراد يقيمو شوماج فيلود اساكي تونطريني ليكيب كاع هادي روح ليكيب ناس كون ديال ان كلوب ديال انتي كيسميش يجهد مليح مليح باسكو يسميش يجهد انت يسعى البالماريس دونك ما نولي البالماريس بوغيني كي كوميم شامبيون دو 3e ديفيزيون شامبيون 2e ديفيزيون يكبون لا كاف en 2003 en 2004 de B3 سي كوميم ان بالماريس طرا ماكر مشطوح مليح البالماريس ناس دونك نزميراد دنيني سي ان غران نو ناو شو تيسني نوطينو كيني بيرسون نو الكوني فوالا تاكيني تمزولو تمد نهضر كان في البالماريس في سمينز الحاجات تيسنات كي كوميم كتولات بلي صافا ان بروبليم ناس صافا ان ديفو اي ريكروتمون لونترينور كيني ثورا الموند يلحو الفوتبول يلحو سيزيك يلحو تمودون لا شونس لي جون c'est-à-dire que n'importe quel club ما ذايو سيرتان الا قد يخدم ان شونجمون الا قد يوا جديد الا قد يسيف لا شونس بور ان جون اونترينور سي وين كوني اسف كان لا شونس بور ان اونترينور يكسعن 64 دون ان كلوب يكفننا في لا بريسيون يكفننا في لي زيكزيجونس يكفننا في لا كريتيك ونحبسها وراه دي بيض وديك يدي انونسي بلي صافا ان غران اونترينور كومونس ديجا لو كريتيكي اي اسكو هادي زمير هادي قنزر ديجا قبل كيل سون لي زيدي دو جو الناس نتا اي دونك 64 سي كوميم لاج تاع واحد تونترينير دوزيام اي 3e ديفيزيون ماشي لاج تاع واحد تونترينير اون ايكيب كامله جياسكا وكذا كاينين تسكيب كذا الحاجه يسوهمن سي لا ماريس با با لوي بيرميتر غادي يونطريني جاسكا مي بالك ديال انتي كنتا غادي دوق على المعنى ما يربحنا يخسر فوالا يا دي زونطرينور المهم هادي تخلص المهم هادي هو الصالير ينس
المهم فوالا مويتو يا الصالير ناس هذه هو اللي ما جا الكلوب اون لا فيو ليندي دينيس لافاني دينيس لافاني سميديوسا اون لا كريتيكين انك سان اونترينور يستخدم راه لي جوار ويخدم على لا روتاسيون يتروحوا داين كلوب بالوتر يشعل بارمارس قارنك يشعل المعنى ابري مي ريوسير يمكن هو ريت غربا يغاجي اسكا يغال انت كي قال سي لو ميور اونترينور اي تو ثقيني ثبان ثورة ونزميرا نجوجي لونترينور كيني فوالا كوني اون بو با لو جوجي ونزميرا ديني اسكا دي ريوسي اسكو تا ريوسي راه مي في كذا راينا سور ان بوين دو في مكي درنا البالماريس لي كلوب كونطريني شحال يفقر ذاني يقيم سور لي بون دي كلوب كايني دروس مليح يلا يو اون ديرنيير افونتور وقبل 2019 quand même 7 défaites 3 victoires c'est quand même des chiffres qui poussent belli voilà il a pas vu une patte il a pas laissé une patte qui tactique sur un club راه كنا غيسوهمن يلا جي نسي مخور مي اباري اكيد نقار لاجياس كتخدم يسمون بوتيتر كافيك لاجياس كا سابي لوي فونكسيوني بوتيتر افيك لاجياس كيزما يخدم الحاجه يسوهمن قد نسمي كتب بوكو دونترينور قادنا لاجياس ولا شنويتني سنن وغالن بالوهايم وغالن تاع الغاشي قرنك اي غروي ذاك يعرف نقدمني تو بعد دوما لافاني ونادي سن لاجياس كتزمر تخميس مي قد يسعو كومام سيرتان مويان يدس قد يسعو شويه لي مويان يدس فوالا يسعو لي مويان ماشي لي مويان فينونسيان اللي بقى يسعو لي مويان تكنيك و تاكتيك هذه يسعو الحاجه سنتيف كي لي جوال دونك اسكو دي زميره سنتيف نكوني ذاكا نرجو ذاكينا نرجو اي فوالا نكوني سي دي سوبورتور لا جي اس كا نكوني تمترات ديناض نكيني بور ملالنا كونتر نكيني ليسنا واذا كني مازال يترقى من ملالنا ملال اللي يروح ويدا جديد ثورة انا هضر فيك قلنا كثورة اي غير زعما ملال يعني ثروك تجيني نكلب ملال يروح ويدا جديدة انا ثورة انا هضر في لي بروبليم الى انا ريال لي بروبليم قلنا انا ريال موديل كلوب اون لاش با ملال كيفاش تسيطيش يا اخي ملال تقارن دي روح يا اخي تقارن دي كيفاش كسو هكا كاع تقارن كيفاش كسو سي بون قادر ثورة لا رياليتي ثندي تقارنها سلام الناس دواتي نعاود زرا نهضر دا في اديداس هاكو ذا اوزو ندا غير تكريتيكين اوزو غير يبغى ندا وين اديداس باسكو باش هاد الشمانه تامبورتين سي اسم الكلوب نزرات تو الموند لو سي لا قرمودي مثل سي اديداس كاين لا ديفيرونس زعما تغاض تفضل الاهلي هذا ستاد واش هذا ستاد شي هذا ستاد نوسعو هذا ستاد تقيم ذاك باسكو ثما كون ثقون هاتين جو با بوي ذاك يكزوري فين هو تقصد كاينين صفي ثورة نكون مكيسينا في الله والله ونفولاش با هذا تغلط تخلص دو مانيير جوريديك سادير وذ يكرني كلاب تخلصن ولا هذا تخلصن عندهمش وشكون يسعى نثرولنا دونك اموا سيث رقعت شويه سيث تخدم بور اون فوا يدوني ثنون سيث تخمم الكلوب هذا ما كان فوالا سي تو ابري ثورا مشي دنيا مرسوع اسكو لي ابارتير البروشان ماتش كونتر الناد اللي تولى لو 7 ذي الناد يا صراحه ماتش لا تيك تري كومبليكي ني يغفن بيان الشامبيونات سكو ساغيني اسكو لي سور لو بون اي غينيون زرارا pour le moment, il y a voilà, comme la communication du club, comme il y a beaucoup de choses qui posent des questions et il a كوني اسمي سميتو نسوسم يحجون على المعنى غير البطل يثروزي باسكو دي فوا اينو كيتشوفنا يتوارز لندي جوار وسنفكنا القيمه باسكو سي دي زونفون دو كلوب باسكو مساكين تاعنا ان غران سالير باسكو زمانا كيراد تشنيسن c'est quand même assez ludique voilà نبدا ثقرا شو ثواني مكون لونطرينور كيني كل ندي في كراي ناس ذاكيني زرام ميك لا ليبرتي ديكسبرسيون ما تي با داكور كي اكتيفيتي فوالا كي اكسبتي راينا مي ممكن نديفوندي لا جي اس كا اي ان ديفوندي لا جي اس كا ابري لو ريست وردوك على المعنى اي on n'a pas intérêt à défendre X na Y na W na والله ما تبقى ياخذوك ديك
فوالا كنت دير هنا تنمير ثنون ورثين ديال هذا